ازاي هواجه ربي وايديا متلطخه بدمك؟ ازاي هجاوب عن غيابك؟ والسؤال لو تساله امك، ازاي وايدي بتحضنك وسط الفرح؟ ازاي سمحت الخنجري يضمك يا صاحبي وابن ابويا وامي؟ وصرختي وقت الالم ودمعتي وقهري، انا كنت ظهرك في الرصاص وكنت ظهري. مين اللي فرق في الطريق والحلم واللمه؟ مين اللي قالك ان كافر اقنعك تقتل بايدك غنوتك؟ انا لسه فاكر فرحتك وايديك بتحضني وانا طفل حافظ جزء عمه. انا لسه فاكر يا صديق، انا لسه فاكر لعبنا والجري في الحاره والزينه والانوار واللمه ساعه الفطار شايلين صجان الكعك والضحكه سياله. انا لسه فاكر يا صديق اول رساله البنت كتبتها، اول شعور في القلب دب وايديك بتعدل في قميصي وتبتسم وتقول لي حب حب. مين اللي علم قلبنا الكره؟ مين؟ مين اللي فرق في الوشوش والاسم؟ مين؟ مين اللي خلى موتي همك؟ احلف برب الكون يا اخويا لان بسطت ايديك بموتي يحرم علي دمك. لله دري، لله دري يا ابن امي وقلبها المفطور، عكاز ابويا وظهره في الشده، ودي حرب بين الظلام والنور مش حرب بين الايمان والرده. ابو بكر واقف والصحابه طيور، باللين هنوصل غايه الشده، الفرق شاسع يا صديق. وانظر بين ايد بتحرق وايد بتزرع ورده، قال الرسول لاسامه بيعاتبه: اشققت قلبه يا اسامه، اشققت قلبه. ازاي تواجه ربنا يوم القيامه ان جت شهادته بلا اله الا هو ترميك بذنبه؟ الارض امه وحضنها لابد هيسعنا، ادي الطريق والمدرسه والبيت، وادي كلمه فضلت طيبه بتجمعنا. مديت كفوفي للمياه اسقيك، ووقفت شجره في الشموس احميك من هد ضله شملنا ضيعنا، شبكت ايدي ارفعك للسور وقسمت مصروف الفرح وياك. رمتني ليه بالظلام مكسور وانا كنت واهب كلمتي لغناك؟ كان طفل ماشي في طريق النار، كان طفل ماشي في طريق النار، شايل في كفه شتلة الرمان جاله رصاص العدو من الظهر، شعرة معاوية في قميص عثمان، الفتنة الفتنة والدماء المهر. افرح بهذا النصر يا انسان، الأمة ماشية في طريق أغبر، الأخ قاتل والسجين سجان، شفنا شيوخ تعتلي المنبر أخطر من الأعداء على القرآن. هايل هايل هايل. الأرض أم وحضنها لابد هيسعنا، لابد هيسعنا. الله عليك. الله